الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا. بیٹا ذرا تشریف بیٹھ جاؤ، بیٹا سب بیٹھ جاؤ. آپ سب حضرات اطمینان سے تشریف رکھیں. قصیدہ بردہ شریف کے چند شعر ہوں گے، اس کے بعد ختم شریف ہوگا، اس کے بعد دعا ہوگی، پھر آپ کو لنگر دیا جائے. یہ کیا کہتا ہے بھائی؟ یہ کیا کہتا ہے؟ کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ آرام سے بیٹھو. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ اپنی جگہ من پر تشریف لائیں. تذکر جیران بذی سلامی مزاج دم عن جرى من مقلة بدمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يضانوه في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والصحب ثم التابعين لهم التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق